اخوان، شوفوا معايا هاد المعلم ال plombier شنو بغا يدير. ها انتما، بغا يسودي داك ال PPR من برا. شوف ما قا، شوف، تسالاو الحلول في الدنيا كامله، هذا هو الحل اللي بان له. شوف، ها انت، دلا داك الماكينة من الفوق وحفر واحد الحفرة قدا قداش في الحيط، وداك ال tuyau طالع من التحت وبغا يسوديه. شوف انت، هي من واحد الناحية راه عبقريه، ولكني راه ريب الحيط ريب. كي غيدير يسد داكشي كامل من تما ويفينيه؟ غادي تضطر عاوتاني يعاود يهبط حتى لتما النيت عاد باش يفيني داكشي. اذا شي ما دارو. ها انت، دابا راه الاخر هبطو الماكينة بداك القادوس، وهو دابا راه تيسودي تما. الصراحة فكرة عبقريه، ولكن في نفس الوقت ما نقولوش غبية وانما ما خداماش. هذيك الحفرة غادي يسد، قدر يدير شي خشبه عاوتاني من الفوق ويسد، ولكن ما غاديش تعطيه، ما غاديش تجي مفينيه. غير هو دوك البلايص، دوك العمارات تيكون العلو خلاص، فعلا تيكون العلو بزاف، تيكون نيت العلو نيت. داكشي باش هو دار هاد الفكره، لقاها ساهله، ما يهبط بلا ب corde لا والو، صافي قضى غرض ديالو، سودا يسد. الله يعاون العاونات، ما يحمقش عاد راسو هو مع ديك الحفرة واش مفينيه ولا ما مفينياش. المهم هو قدر ال bricole ديالو، طلق الماء لعباد الله، هو ناضي مع راسو. صافي، دابا راه تايفيكسي فيه. دابا راه هانت، راه شاد داكشي باش يتزير مزيان. ها هو ناضي داكشي. صراحة برافو عليه، على كل حال برافو عليه. ها هو فك راسو بعدا بلا ما يحمق هاد راسو معاه. هاد لواجب السلوم، دير السرير، دير هادي.